الرجاء، الروح، الحب اللي بغيتي، الامال، فيها كل شيء. تبارك الله. الرجاء البيضاوي، التاريخ والجغرافيا. وفين الخوت؟ نتمنوا من الله باش تكونوا بخير وعلى خير. على كل حال الخوت، في la vidéo ديال اليوم غتكون شي حاجة ما نهضروش الخوت، غنهضروا على واحد جوج مواضيع bien sûr حساسه، وهي موضوع الساعة الان في الدوري المغربي. خليكم معايا، وقبل ما نبداو الخوت، ما فيها باس تهبطوا لتحت وديروا commentaire او like باش تخليو هذا المحتوى يطلع لبزاف ديال الناس، وهكا العائلة ديالنا الرجاويه تزيد تكبر وتكبر بزاف. على كل حال خليونا نبداو، والبداية الخوت غتكون باللجنه المركزيه. حقيقة شي حاجة كتضحك، فاش كنهضروا على اللجنة المركزية bien sûr غنبقاو نضحكوا الدراري. كيفاش الحدود اللحظة دازت يومين من بعد احداث الشغب الدامية اللي كانت هضروا عليها كل يعني في قنوات الصرف الصحي، في القنوات العاديه، les pages، المغرب كامل كيهضر على واحد الاحداث اللي السرقه، تهراس، tonique بدرهم، الروينه طرات في ال terrain، خارج ال terrain، بنادم كينقز ال terrain صحه. مهم شنا شي لعيبات الهربه ما عمرها طرات في الدوري المغربي، وشناها دابا مع جمهور الغريم. ودابا الخوت غادي ندوزو لواحد اللجنة مركزية مسكينه، راه فاش كنتفكرها كنبقى نضحك حقيقه. اشنو هو الدور ديالك؟ بغينا نعرفوك انت ما محلك من الاعراب في هذا الفيلم كامل. العام اللي فات فريق رجاء البيضاوي كيتعرض يعني بزاف التعذيب، الروينه الكحله، الناس مشاو وشافوا وصوروا بزاف الحوايج من طرف الامن ومن طرف يعني ماشي حتى المناصرين ديال واد زم وغير خريبكا. ماتش كان كيجمع بين فريق رجاء البيضاوي وواد زم، دخلوا الجماهير ديال خريبكا، الامن دار خدمته، داروا واحد الاشتباكات، تكاو على الرجاء ما déplaça حتى شي مدينة خارج كازا الموسم كامل، غرامات ماليه، الروينه الكحله. والغريب في الامر الماتش تلعب مع 4، سالا مع 6، والبلاغ ديال اللجنة المركزية تلعب مع 6:30. يعني الخوت الناس كانوا عارفين شنو كاين، عارفين غير غيزولك لا واخا ما عرفت شنو يطرا. ولكن الغريب في الامر حنا ماشي ما عندناش مشكل، درنا ماشي مشكل، ولكن الاحداث الدامية اللي طرات في مدينة تطوان يوم الاحد بزاف، هذوك الناس تحية خاصة اللي ما عمرنا شفنا منهم كلمة العيب. علاش اصاحبي تمشيو تعداو على الناس سماك؟ اصاحبي شافر tonique بدرهم اصاحبي، واش تم déplacé خسر 100 درهم ولا 200 درهم غا transport، وشافر tonique بدرهم، خبزه بدرهم اصاحبي، راه عيب هادشي. والغريب في الامر كيهرسوا لهم ويشفروا لهم فلوس، تليفونات في الزناقي، الفيديوهات فيهم كلشي، كلشي موثق. في ال terrain كيهبطوا اللعابه، الروينه، ما يمكنش اصاحبي، اولا الترهيب هذا الخوت. والغريب في الامر ولا حسيب ولا رقيب، داز يومين دابا من بعد هاد الاحداث هادي والله ما كاين شي واحد هضر عليها، بحال ما طرا والو. حنا بغينا نعرفوا شنو هي النوع الحصانة اللي عند هاد الناس باش حنا نقلبوا عليها، يقلب على جماهير ديال المغرب كاملة باش هي تولي دير اللي بغات، ماشي غير واحد الجمهور معين. راه اللهم انا هذا لا منكر. هذه هي اخر هضره غنقدر نقول في هذا الموضوع. ودابا الخوت غادي ندوزو للحملة اللي دار فريق رجاء البيضاوي، حمله رجاء كونيكت. ايها الخوت، كنا شنا يوم الاحد تم اطلاق واحد الحملة من طرف ادارة الفريق رجاء البيضاوي باش تحسن الوضعية ديال النادي، surtout حنا عارفين باللي الفريق رجاء البيضاوي كيدوز بواحد الازمة مادية خانقه. الحمد لله كاين واحد التفاعل، الحملة لقات واحد التفاعل اللي كبير وكبير بزاف من ال public الرجاوي. حقيقة فرحنا والله الا فرحنا فاش كنشوفوا ناس ولاد الشعب اللي كيموتوا على الفريق، كيدعموه بداك الشيء اللي قسم الله، ماشي بالضروري انسان عندك 10 دراهم، 20 درهم، المهم بنادم كي tenter la chance كيصيفط بالصحة والراحه. ولكن النداء ديالي دابا موجه لهادوك اللي دارتهم الرجاء، راه ما كيفهموش فيها، والرجاء اللي دارتهم، ما محلكم من الاعراب؟ نتوما شنو الدور ديالكم في هذه الحياه؟ بنادم كيتسال الرجاء، كتشوف الرجاء دابا يعني كدوز بواحد المرحلة اللي صعيبة وصعيبه بزاف. بنادم تبارك الله اللهم بارك وزيد في ذلك، المحترفين ديال فريق الرجاء البيضاوي، وفاش كنهضر على بزاف منهم رحيمي، بانون، والقائمه طويلة الياميق، بنادم ميسور الدعوه. انا ما كنفرض على بنادم حتى شي حاجه، انا غير كنحاول نوصل واحد الرساله. اشنو فيها بنادم الا تعاون بواحد 10,000 درهم ولا 20,000 درهم؟ وهذا نداء موجه لكل شيء، لكاع اللاعبين السابقين والحاليين اللي كيمارسوا في الدوري المغربي وخارج الدوري المغربي، المسؤولين اللي كيقول لك انا رجاوي، هذوك اللي قال لك اسيدي كنت باغي نعاون الرجاء ب 200، 300، 400 مليون يجيبوا لعاب بومريقه، راه حنا كنا عارفينه. واش فهمتيني؟ هذا نداء موجه لكل شيء. راه بنادم الا ناض حطى واحد جوج حتى 3 ديال المليون. راه غادي تعاون الفريق بزاف د الحوايج. راه فاش كنشوفوا الجماهير، يعني احسن جمهور في العالم، هذه يعني ما يمكنش غنتناقشوا عليها، ولكن فاش كتشوفوا مسكين بنادم مقاتل مع الزمان وكينوض كيتعاون ب 1000 درهم، 2000 درهم، 100 درهم، 200 درهم، راه كيبقى فيك الحال وكتشوف راسك نتايا الرجاء اللي دارتك. انت الرجاء هي اللي دارتك، كون ما كانتش الرجاء كون راك يعني عادي تقدر تكون كدير شي حاجة اخرى، شي حرفه اخرى في حياتك. وفي الاخر ما قادرش تعاون الفريق، ما قادرش تسامح في واحد la somme كتسالى. حنا كنا عارفين الخوت بلي فريق الرجاء البيضاوي راه برزقو، غادي واحد الوقيته الرجاء ان شاء الله وغادي démarrer وغيبقى كلشي غتعاود. ولكن الرجاء دابا محتاجانا الخوت، اللي يقدر باش يدعم الفريق كنتمناو الدراري باش ما يبخلش على الفريق بداك الشيء اللي قسم الله. فريق الرجاء البيضاوي ان شاء الله الدراري يمرض ولا يموت، راه غترجع ان شاء الله الرجاء وغترجع احسن من الاول. وعلى كل حال الخوت، هنا وغيسالي la vidéo ديالنا اليوم، والله ما سخيت بكم، ولكن هادشي اللي قسم الله. ما تنساوش abonnاو عند خوكم رجاوي تلموت، وديما ديما رجاء.